بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة بلاي. فيديو جديد سنتطرق من خلاله إلى أحسن طريقة للتخلص من اللاج وتحسين الجرافيكس الخاص بكم. ومن هي الطريقة الأحسن؟ الطريقة الأولى الخاصة بالتطبيق، الثانية الخاصة بالملفات. ولكن قبل البداية، إن كنت أول مرة تشاهد قناة بلاي، أدعوك بالاشتراك في القناة مع تفعيل ميزة الجرس حتى تتوصل بكل جديد، وأتمنى أن تضع زر اللايك وهذا يحفزنا على المواصلة، وأيضا تعليقاتكم. بدون إطالة لندخل إلى تفاصيل الموضوع. عدنا لكم من جديد أعزائي المشاهدين، ولا شك أنكم تبحثون عن الطريقة الأحسن لتحسين الجرافيك وتقليل اللاج وتوقيفه. وأنا من قبل قد شرحت طريقتين لذلك. الأولى عبارة عن تطبيق يقوم بتحسين الجرافيكس ويقلل نوعا ما من اللاج، والثانية الخاصة بالملفات والتي تحسن من جودة اللعبة وأيضا تقلل اللاج، والكثير يبحث عن الطريقة الأحسن بينهم. وأنا بالنسبة لي أعزائي المشاهدين، طريقة الملفات هي أحسن من التطبيق، لأنني جربت الطريقتين، والطريقة الخاصة بالملفات نجحت معي وأعطتني نتيجة رائعة تسببت في التقليل من اللاج وتحسين جودة اللعبة كما ترون في الجيم بلاي الخاصة على القناة والفيديوهات التي أنشرها. في العديد قد سألني كيف أفعلها وغير ذلك. سوف تجد الفيديو في نهاية الشاشة. شاهدوا وطبق الطريقة، وإن شاء الله ستتحسن معك اللعبة من حيث اللاج والجرافيك. أما عن طريقة التطبيق فهي طريقة حسنة نوعا ما، تقوم بتحسين الجرافيك وأيضا تقلل من اللاج، ولكن هناك من اشتغلت معه وهناك من لم تشتغل معه. وإن أردت أن تحصل على جرافيك وتتخلص من اللاج وتكون الطريقة ناجحة 100%، فما عليك إلا الدمج بين الطريقتين. ماذا سوف تفعل؟ سوف تقوم بالذهاب إلى التطبيق والقيام بطريقتها، ثم تذهب إلى طريقة الملفات وأيضا تقوم بتطبيقها على هاتفك، وبعدها سوف تدخل إلى اللعبة وسوف تعطيك نتيجة رائعة إن شاء الله. ولمن يريد طريقة الدمج بين الطريقتين، أي استخدامهما الاثنين، إن كنتم تريدون أن أعمل لها فيديو فأتركوا لي هذا في التعليقات، وأنا سوف أعمل لكم فيديو، فلا يوجد لدي مشكل. إذن تبقى طريقة الملفات هي أحسن طريقة بالنسبة لي، لأنها جابت معي نتيجة رائعة والحمد لله. كان هذا الفيديو حول الطريقة الأحسن للتخلص من اللاج وتحسين الجرافيك، وقد عرفتم من هي الطريقة. إلى هنا وصلنا إلى نهاية الحلقة. إن التي أعجبكم فلا تبخلوا علي بالضغط على زر اللايك وتعليقاتكم التحفيزية لنواصل، واشترك في القناة وفعل ميزة الجرس إن كنت لم تشترك لحد الآن، وهذا لتتوصلوا بكل جديد عن لعبة PUBG موبايل لايت والأصلية في بعض الأحيان. إلى اللقاء، نلتقي في موعد آخر. شكرا لكم.